سلام الله عليكم متابعي الكرام، سعيدة بلقياكم في هذا العرض الإخباري، وهذا أبرز عنوانه: إغلاق محلات عشوائية تعمل في ظروف كارثية بمدينة مغربية. لكن قبل الشروع في التفاصيل، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس كي يصلكم كل جديد. وفي التفاصيل، علمنا من مصادر مطلعة أن المصالح المختصة بولاية جهة مراكش آسفي أصدرت قرارات تهم إغلاق محلات بيع الدواجن بمراكش لم تستجب لمعايير وشروط السلامة الصحية. وحسب مصادر، فإن سلطات مراكش بعد معاينتها لتلك المحلات وقفت على ظروف اشتغال أصحابها وافتقارها لظروف السلامة الصحية، حيث تم تحرير محضر معاينة وتقييم مخالفات في حق المخالفين. وأشارت المصادر إلى أن ولاية الجهة توصلت بتقارير كشفت عن عدم امتثال محلات بيع الدواجن للشروط الصحية، حيث أن العديد منها يتهرب من الفحوصات الطبية. وفي ذات السياق، كشفت مصادر أن معظم اللحوم البيضاء يتم ذبحها بشكل سري. وتعرف مدينة مراكش انتشار مجازر عشوائية وانعدام نظافة المكان والمعدات، وكذلك ظروف اشتغال العاملين، مما يرفع من المخاطر على صحة وسلامة المستهلك.